السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ واش احوالكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة وانتم تشوفوا هذا الفيديو. نقول لكم موديلات نهار اليوم قنادر قطيفة للعيد، ان شاء الله تعجبكم. بدون اطالة كما راكم تشوفوا الموديل الاول simple روعة بالقطيفة royale وبالقطيفة المنمرة، وجاية الخياطة نتاعه بهادوك les boutons في الصدر. اما الموديل الثاني موديل روعه جاي style caftan، حاجة في ال simple. هذا الموديل بقماش الكراب بلازما وبالقطيفه لمعت في les manches، فيه بزاف les couleurs، كامل les couleurs تاوعه روعه. ونمر لهاد القندوره، موديل تحفة، حاجة في ال simple كما راكم تشوفوا في الصدر. les manches نتاوعه في الحزام جايين بالقطيفه لمعتها، والقندوره بالقطيفه glacé. اما اخر قندوره معانا هذه بالقطيفه royale بطرز الميكرو، و les manches نتاعها جايين بقماش الثليجه. وبهاد القندوره وصلت الى نهاية هاد la vidéo. بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، صحة سحوركم، سلامي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.